اول شي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. صلوا على سيدنا محمد وآل محمد. هواي من الشباب ما يعرفون شلون يسوون page، وهواي من اخواتنا البنات ما يعرفون يسوون page مثلا مال تسويق او مال منتجات او مال خبطات او مال هاي السوالف. فاليوم راح اعلمكم طريقة شلون تسوونها. اول شي تدخلون على الفيسبوك، تسوون هسه كل ما عليكم انه تدخلون على ضبط مال الفيسبوك اللي هي ثلاث خطوط. هاي ثلاث خطوط تصعد هنا مكتوب لك لوحات المعلومات الاحترافية، وموجود الأصدقاء 103 متصلون، يعني النشاط عندهم في الفيسبوك والمجموعات. وبصف المجموعات اكو الصفحات، تضغط عليها. ورا ما ضغطت عليها تنطي انشاء صفحة، انشاء اول وحدة جو الصفحات، اي هاي تدخل عليها، تنطي ابداء، تكتب اسم الصفحة، تكتب مثلا كريم ابو شهم، تنطي التالي، تبحث عن الفئة شنو؟ الصحة وتجميل، يعني أنا أشتغل بالخبطات والتجميل، تنطي إنشاء. النت عندي شوية ضعيف. هسه فتحت عندنا الصفحة. يعني ما التعبية مربوطة، إذا أنت عندك فيسبوك تقدر تربطها على الفيسبوك مالتك. هنا تريد مكتوب هنا لقد قمت بإنشاء صفحتك، ما أفضل وصف لأهدافك؟ سنتعين بهذه المعلومات لمساعدتك على إكمال إعدادات كريم أبو شهم، ولن يودي هذا إلى تغيير صلاحية ووصولك إلى كل ميزات صفحتك. سود علي حساسية عندي. انت شو تسوي؟ انشاء محتوى متواصل، لا اكتب ترويجي على مود شنو؟ تقدر تروجه. تنطي التالي متابعة، راح يطلع لك هنا السيرة الذاتية، تجميل وخبطات عراقية مال بيت، يعني كمثال. جهات الاتصال خلي رقمك، موقع اليوب هنا خلي رقمك هنا، والجهات هنا تخلي رقم اليوب، تكتب مثلا شنو هاي 077، هاي موقع مال يوب تخلي عادي، يعني موقعك مثلا. يلا هنا شو عندنا؟ المدينة المقدادية، المقدادية حتى ماكو، ما موجودة بالخارطة. المهم رمز البلد مالتك يعني رمز العراق تخلي هنايا. المهم تنطي التالي، لك علاقة ذني كلهم هيج. هنا يشتغل لك هسه كريم ابو شهم، تقدر تنطي التالي منه وتقدر تخلي خلفية، وهاي بعد انت من يمك. تريد تضيف هذول كلهم الاصدقاء تعطيهم هي صح هيجي، تنطيهم صح، وتعطيهم متابعة منا، راح يجون قبل يتابعون الدعوة. يعني هنا تريد تدز لهم دعوة ذولا البيجات، لا انت بكيفك. بعد هنا عندك الشعارات، هاي شعارات الصفحة على ملفك الشخصي، يعني تطلع بس بالملف الشخصي. رسائل البريد الإلكتروني التسويقية والترويجية عن صفحتك، مثلا يعني انت تريد تنشر مثلا فد شي، او تجيك رسالة مثلا اريد فلان خبطة فلان شو اسمه، انت حسب ال page مالتك شنو يحكي، يعني شنو محتواه، فتنطي okay. انت هذني تنطيهن صح اثنين، لا تنطيهن خطأ يعني السدن. تمام، هسه راح تفتح عندنا الصفحة بالكامل، ولو ضوجتكم انه بدوختكم. هنا فتحت عندي الصفحة، فتحت عندي الصفحة. هنا هسه ما عندي ولا صديق، اطب على الصفحة هنا على راحتي، اطب هنا غير الخلفية، اختيار الصورة، والغلاف هم نفس الشي، تحميل الصورة. وهنا تنشرون بعد اللي تريدونه انتم ترغبون به، تجميل وخطات عراقية مال بيت. شوف قد حلو تطلع هيك، فيعني شغلة مضبوطة مضبوطة. هنا متابعينك وما ادري شنو، هنا البيجات تشاهدهم، هاي الصفحة العامة. وتحياتي لكم وشكرا وما قصرتوا.